هاي شنو المطبخ الصاير بيش معمول بي، تقول محل مال بالة، كل شي بمكان. هسه لو ما عندي جنة هم ما يخالف، بس المصيبة عندي جنة، بس راح الحيل مني. شبيك يمه تبكين؟ ما تقولي لي؟ ما ابكي على حالي، حيلي راح وانا كبرت وما حد يساعدني. ليش دا تحكين هذا الحكي يا يمه؟ مرتي موجودة وهي دا تسوي هاي الامور كلها. انا اللي اعرفه وليدي اثول، بس اعمى وما يشوف، هاي ما ادري بيها. يما ما تشوف المطبخ الصاير بيه؟ مقلوب قاعة مال حديد، كل شي بمكان. مرت الاخ ما اسوي لكم اكل بعد. ليش هيك يا حبيبتي؟ ليش حايفتين؟ baby انا غسلتهم بس هو المطبخ هيك. لا حبيبتي، انا هيك ما اقبل. ليش حايفتين؟ الله يخليك. حبيبي نسيت اني حامل. على اساس بس هي حبلت، انا بقد هم كنت حامل وكنت اصعد جليكانات مي للتانكي، بس شو تسوي تجي لهالوقت؟ لازقاته.